خدي نفس كبير. يا نهار اسود. ايه اللي انت بتعمله ده؟ خلاص اي حته دي في وجع؟ دكتور ايه في وجع؟ بالراحة. في لا وجع؟ مفيش وجع. طيب خلاص طب ده هيريح؟ هنشوفي. يا ساتر يا رب. انتوا بتصوروني كده ازاي؟ قمر اصلا يعني. انا الجهاز ده بقى، الجهاز ده انا جربته قبل كده. بس ده متخصص اكتر من اللي عندي. ده كايروبراكتيك جاما، ده العظم. بص يمين، بص يمين يمين. يمين.